نجمش ننصح برشا. انا نقول حاجه، معناها كل واحد وين يرى روحه، شنو يحب، وين ينجم يمشي، ويعرف الطاقة اللي عنده توصله ما توصلوش. حاجة واحده، اللي فيكم عنده حلمه في السينما ولا في ال théâtre ولا في اي حاجة اخرى، ما يلزموش باي شكل من الاشكال انه يسلم فيها. معناها ساعات الدنيا تصعب علينا، ساعات الدنيا توجهنا لحاجات احنا ما نحبوش نمشيو لها، ظروف اجتماعية واقتصادية وما غيره، هذه الكل تبعدنا ساعات على الحلم نتاعو. برشا من العباد كان في وقت ما يحب يكون ممثل ولا يحب يغني ولا يحب، لكن ثم ظروف تجبره انه مثلا يبعد على الحلم نتاعو. انا نقول للناس اللي عنده ايمان بالحلم نتاعو انه يواصل وما يسلمش، لانه حقيقة هو اي واحد في الدنيا دي quelque part فنان. فما ناس يكتشفوا رواحهم وفما ناس يولدوا ويعيشوا ويموتوا ما يكتشفوش. اللي عنده الحظ واكتشف في روحه الملكة هذه لازم يحافظ عليها. لا حول ولا قوة إلا بالله. أسئلة نتاع واحد مريم القاضي هذه. ما عندناش برشا صالات السينما في تونس، وحتى كان فما صالات سينما في بقايا بعيدة شويه. الاحياء الشعبيه، plus ou moins بين ظفرين، الاحياء الشعبية ما فيهاش des salles de cinéma، وحتى دور الثقافة ماهيش قادرة تستوعب افلام ولا حاجه. donc باهي الفكره، مش كان في تونس، يعني الاحياء في تونس، حتى الاحياء في والمدن في داخل الجمهورية ما فيهاش قاعات سينما. donc باهي برشا انه السينما يجيك وين انت موجود، معناها يتنقل لك هو بيدو. انا زاد وقت كنت نسكن من خاطر من القصرين، donc ما عندناش سينما، عندنا حيط و projection في الحيط هكا. donc déjà معناها انه فما camion climatisé وعندك افلام جديدة يجيب لكم des artistes، حاجة باهيه برشا بالنسبة لي.